السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من قناة طلال تي في. اليوم بدنا نعلمكم شغلة رائعة جدا. أنا يوم اللي اشتريت هذا الماك بوك طبعا أنا اشتريته بكيبورد إنجليش. وطبعا السبب كان واضح انه كان في فرق 1800 درهم. تصوروا 1800 درهم مبلغ ضخم جدا بيشتري لابتوب عن الكيبورد العربي. تصوروا. فطبعا اشتريته من خارج ابل. لو اشتريته من داخل ابل هن نفس السعر، لكن بيكون يعني سعره اصلا كبير جدا. فاشتريته انا من خارج ابل من نون، وكان بكيبورد انجلش. وانا رحت طبعا جبت لصاقات ولزقت عليه لصاقات مثل ما انكم شايفين على الجي. اذا بتشوفوا بتنتبهوا في محل اللصاقه، لكن هدول في العتمه لما انا بدي اكتب بالليل بالعتمه ما بيطلع ضوء، لانه هدول ما لهم نفوذيه للضوء، ما شفافات. ف شو بدي اعمل؟ يعني انا اغلب شغلي مثلا بيكون بالليل، احيانا بضطر انه اشتغل بالليل مطفأ الاضواء الى اخره، وهي جدا مساله عندي هامه جدا. اول شيء وقبل ما نعمل اي شيء بتروح بتقلب الماك بوك تبعك على قفاه. تحت عن لما بيكون مكتوب ميد ان تشاينا بيكون مكتوب رقم موديل. يعني على سبيل المثال انا عندي A2992، هذا هو الموديل تبعه. هلا بنفتح بقى الانترنت على موقع علي اكسبريس وبنكتب كي كابس، اللي هو الرقم اللي طلع لي كي كابس A2992. طبعا انت بيختلف حسب شو هو الماك عندك، فانت لازم انت تطلع على قفا الماك عندك من تحت. انا هذا هو الماك تبعي، ولازم اكتب كي كابس هاي العبارة. وهلأ بنعمل سيرش، راح يطلع لنا خيارات هائلة جدا، اسعار مختلفة. وهي انت بدك تشوف الرقم اللي موجود. على سبيل المثال شوف الموقع الاول مكتوب الرقم لما انت بتطلع فيه A2992، الموقع الثاني موجود، وهكذا. يعني انا بامكاني ادخل لهون احيانا، لانه مثل الموقع الثالث ما في هذا الرقم. فبدخل على الموقع الاول. وطبعا اذا انت حبيت كمان تشوف شو يعني كاتبين عن المنتج، هل المنتج يعني جيد ولا مو جيد، ولازم تختار اللغة اللي بدك اياها. هلا بندور هل في هون عربي؟ نعم في يو كي ارابيك، بندق عليه وبنعمل له شراء. وبعد ما اشترينا من الموقع الكي كابس مثل ما انكم شايفين، هاي هي الكي كابس، وكتير طبعا لسه في اكتر بكتير يعني بتجي. اول شيء بدي انصحكم نصيحة انه تشتروا يعني مجموعتين مو مجموعة واحدة، لانه اذا غلطتوا بوحدة وانكسر حرف وحدة من هدول الكي كابس يعني راح تتأخروا وتتعطلوا يعني، وتحسوا انكم ما انجزتوا شيء. تاني شيء تنتبهوا لهاي الخطوات في تبديل الكي كابس، لانه تبديله حساس لكن هو على فكره سهل جدا لكن حساس. وهذا كلفني طبعا من تجربتي، وهي الشغله الحلوه انه انا بدي انقل لكم تجربتي في النهايه. كلفني انه انكسرت عندي 2 من هدول الكي كابس. الحمد لله طبعا مو اكيد مو بالكمبيوتر، ولكن بهدول انكسروا عندي من جوا. بتشوفوا هون، ما بعرف اذا بيطلع الفوكس. راح يكون في هون علاقات مثل هيك، يعني شغلات بارزة. فهدول إذا أنت حطيتهم بأي طريقة غلط راح ينكسروا، وما راح يشتغل معك هذا المفتاح إطلاقا. راح يدخل لجوا وراح تتعذب في مطالعته، وراح يعني يسبب مشكلة. فانتبهوا كويس كيف نحن بنبدل الكي كابس. هاي راح نبدأ لكم بحرف الخاء على سبيل المثال. الخاء هذا طبعا انا محطوط عليه لزقه، وهذا غير نفوذ للضوء. اول شيء بنجي بالتول اللي بيعطونا اياها، طبعا بيعطونا تول، وبنجي من هون بكل حرفيه ندخله هيك شوي وبننهزه. طبعا انت اذا كان انت ما عم يطلع معك وانت ما حابب انه تلعب، ممكن انت تحط علكه بسيطه او تحط لزاق هيك يعني لاصق اللي هو الشفاف هذا، وتسحبه فيه فبينسحب. شوف بتقدر تدخل تول هون. الدخله طبعا مو للعميق جدا، لا، يا دوب وبكل رقه. يعني الشغله ابدا ما بدها قوه، بكل رقه، وانت حاطط ايدك هون شوي مشان ما يعني ينكسر شيء، وبتنهز شوي لفوق لتسمع التك. شوفوا شدني حذر. شوف سمعتوا التك؟
خلص رحنا للي جنبه لليسار، وكمان عملنا هيك. خلص تكتين هدول ما بقى في داعي للبعدهم، خلص بتسحبوها بقى للأمام أو بتسحبوها لفوق هيك بأظافركم، لأنه ما بقى في المفروض تكات أخرى بإمكانكم تسحبوها. طبعا على فكرة في تكتين ورا، لكن في الغالب إذا أنتم طالعينها صح ما في داعي إنكم يعني التكات طالعناها. هلأ بنجي طبعا هذا حرف الخاء، بنجي الحرف الخاء بالكي كابس اللي جبناهم هدول جداد. شو بنعمل؟ انتبهوا، هاي هي الخطوة اللي بتفرق تماما ومن دونها مستحيل يتركب صح. بنحط الكي كابس في أقصى الأعلى وللداخل. أنا بدي فرجيكم شلون أقصى الأعلى وللداخل. طبعا هني بستحكي مني فرجيكم شلون، لكن أقصى الأعلى هيك يعني بدي يكون هيك. شايفين هاي أقصى الأعلى للداخل؟ ما بعرف إذا شايفينها. المهم وبعدين إذا حسينا إنه فعلا يعني هو داخل للأخير، لازم يكون داخل للأخير وما في فراغات، خلص من نيمه ومن تكة هيك. لكن لازم يكون مثل ما قلنا دائما من الأعلى، اوعك تحط أي شيء يعني تحطه بأي طريقة أخرى. كبسة بسيطة التكة الأولى ومن اليسار تكت، انتهى الموضوع. شوفوا شلون تركب بكل جمال. راح نجرب على حرف الخاء. بسم الله الرحمن الرحيم. جبنا التول حطيناها هيك بصنعة لطافة جدا، يعني بشغلة لطافة على الأخير. طبعا أنا ماني بحاجة لللزاق لأنه الحمد لله يعني شوي عندي مهارة في هذا الموضوع بحمد الله، فبحاول شوي على قدر المستطاع، بس إنه شيء إنه يعني تنحشر في الزاوية، بس انحشرت في الزاوية دخلت تكينا التكة الأولى. شايفين هاي التكة الأولى من تكة التكة الثانية بنروح لفوق، ما بدي ابدا قوي، يعني حتى لو استمريت وقت خلاص. انا ما كنت تكت تصوروا، انا كنت بتوهم انه تكت، فلذلك بكل صنعة لطافة شلناها. مثل ما قلنا من فوق اوعك يعني تحطها هيك مباشرة تكبس فيها، بس كبس فيها كسرتها. بنحطها من فوق، لا تنحشر بالكامل من فوق كأنها فعلا داخلة لجوا. وبعدين بنحط ايدنا عليها هيك من فوق، اصبعتنا عليها من فوق، ونحن متأكدين انه داخله تماما ومستقيمة الامور تماما. تكة يمين تكة شمال، شوفوا ركز محله. وهيك حتى نكمل باقي الازرار. وانتبهوا كونوا حذرين، لانه هاي الحركة يعني بدها واحد يكون يعني بيفهم بتبديلهم، او انه تتعلم هاي الطريقة مني. انا بفضل انه انت تبدلهم بنفسك اذا كنت انت شوي صبور، عندك صنعة. في ناس عندهم سبحان الله عندهم هدوء، هدول بيمشي حالهم. اللي مستعجل دائما واي شيء بيمسكه بيعطبه الى اخره، هذا ما بيمشي حاله، فلذلك ياخذه لعند حدا مختص يعني بيصلح كمبيوترات ابل او الى اخره، فبيزبط له اياها. ورجعنا لكم بعد ما ركبنا كل الازرار بحمد الله كلياتها بشكل صحيح. طبعا انتم لما بتكونوا عم تركبوا الازرار بتستهدوا باللغه الانجليزيه مو باللغه العربيه. واذا حابين افتحوا من الانترنت اكتبوا كيبورد الماك عربي، كيبورد الماك باللغه العربيه، بيطلع لكم الصوره وبتصيروا بتركبوا مثلها. شايفين شو الفرق الان؟ الفرق انه الازرار الان تحت الاضاءه، ظاهره الاضاءه تحتها، وهيك انت بتقدر بقى بتكتب بالليل ما في عندك اي مشكله، واللغه العربيه واصليه وبدون اي لصاقات بدون اي مشاكل. لكن بقي مرحله اخيره. المرحله الاخيره هي انك انت تروح على السيتنجز بالماك عندك الاعدادات، وتنزل على لوحه المفاتيح، وتروح على تعديل، هون مصادر الادخال تعديل، وتتأكد انه الموجود عندك اللي هي ABC بس بدون اي اضافات لا ABC PC ولا ABC دولية ولا ايش تاني، والعربية اذا انت بتحب كمان انك تكتب بالارقام العربية يعني ارقام الهندية هاي، او مثلي انا ما بحب اكتب بالارقام الهندية، فبروح عامل لها ايش الاشارة الناقص فبتنحذف،
وبيضل عندي العربية 1 2 3 أو 1 2 3 هاي اللي هي الأرقام العربية، واللي هي طبعا بتكتب الآن بالشكل الصحيح. خلونا نتأكد انه بنكتب بالشكل الصحيح. انا راح اكتب الآن بدون ما اطلع على الشاشة، راح اكتب بسم الله الرحمن الرحيم 5412. اذا هلا انا طلعت في الشاشة، انا كل كتابتي صحيحة لانه حطيت الآن الكيبورد الصحيح من السيتينجز. وهذا كان كل شيء لليوم. إذا استفدتوا لا تنسوا تحطونا لايك، تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah.